السلام عليكم ورحمة الله. كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بزاف الاسئله جاوني بخصوص غسالة الاواني ولا لاف فيسيل ولا غسالة ديال المواعن. كما كنعرفوا دابا هي ضروريه في كل بيت وكتعاون بزاف، ومنين كتجيبها بحال الا جبتي معاك واحد المساعده للدار كتهنيك من بزاف ديال الاشغال. وكيجيو اسئله شنو احسن صابون، شنو هما المنتجات اصلا اللي غادي نحتاجو. بالنسبه للمنتجات اللي غنحتاجو بالنسبه لغساله الاواني كنحتاجو ثلاثه د الحاجات. كنحتاجو الملح، كنحتاجو الصابون، وكنحتاجو الملمع اللي هما هادو. غادي ان شاء الله نشوفوا كل حاجه علاش كتصلح وشنو احسن ماركه اللي نقدروا نستعملوا. نبداو ان شاء الله بالملح. هو هذا هو الملح، ولكن هذا الملح راه ماشي الملح ديال الاكل، ماشي ملح الطعام. هذا ملح خاص بغسالة الاواني، عنده واحد المكان مخصص في غسالة الاواني. ان شاء الله في الفيديو اللي من بعد ان شاء الله نقدروا نشوفوه. هذا الملح كيساعد في انه يقاد ديك صلابة الماء، هو اللي كيخلي ان الاواني يتغسلوا مزيان ويخرجوا صافيين. بالنسبه للماركات اللي كاينين بزاف الماركات في السوق وكلهم كيأديو نفس الغرض. غتلقاو اثمنه مختلفه ولكن في الاخير راه نفس المفعول. يعني ماشي حيت مثلا واحد غالي فعنده شي حاجه زايده ولا شي حاجه، لا، نفس الشيء. كاين هذا كيكون في واحد العلب كرتونيه. ما بقاتش عندي العلبه. كيكونوا فيه 4 كيلو. تقدر تاخذ كاين علب ديال 4 كيلو، 4 كيلوات، وكاين ديال 2 كيلو، كاين ديال كيلو. وماركات من جميع دول العالم. كاين ديال المانيا، كاين ديال فرنسا، كاين ديال اسبانيا، كاين ديال تركيا حتى هما مزيانين. يعني اي واحد خديته فنفس الشيء. هذا بالنسبه للملح. كاين عاوتاني هذا اللي كيجي في هاد العلبه هذه، يكون بحال هكذا. هذا باقي مشدود، هذا باقي ما فتحته. ولكن كما قلت كلهم نفس المفعول. يعني ما تقلبوش. بالنسبه للملح ماشي ضروري تفتشوا على شي ماركه اللي هي غاليه. كاين هذه الماركه هذه حتى هي. انا جربت بزاف العديد من الانواع كيقضيو نفس الغرض، ما كاينش فرق. صافي ندوزو للمنتج الثاني اللي هو الصابون. الصابون فيه بزاف د الماركات، بزاف بلا عدد. بالنسبه للصابون هذا كاين اختلاف ما بين الماركات. كاين ماركات كيغسلوا مزيان وكاين ماركات ما كيغسلوش مزيان. انا حسب تجربتي احسن ماركه هي فينيش تبارك الله كيخرجهم مزيان بزاف. وفيه هادو اللي كيكونوا هكذا بحال الحجره، وفيه نشوف واش محلول بسم الله باش تشوفوا كيفاش عامل من الداخل. هذا باقي ما حليته، نحلو معكم دابا نيت. بسم الله. بحال هكذا كيكون. وكاين اللي كيكون فيه سائل. كاين فيري ماشي فيري، كاين فينيش اللي كيكونوا فيه واحد هادو دي تابليت ولا شنو سميتهم، دي تابليت. هاد لي تابليت هادو كيكون فيهم الماء، كيكون سائل، وهادو كيكون قاصح. احسن واحد هو هذاك اللي سائل، يعني حسب تجربتي الخاصه. هادو حتى هما مزيانين بزاف. فيري باقي ما عمري ما جربته، خديته ديك النهار، عاد غادي نجربه ان شاء الله. المهم هي فيري ماركه معروفه ولكن انا باقي ما جربتهاش، وهذه فيها سائل. كاين واحد الماركه كاينه في بيم ديال تركيا، هذيك حتى هي رائعه، هي اللي كنغسل بها غالبا. الثمن ديالها جد مناسب وكتغسل مزيان بزاف حتى هي. بالنسبه للاثمنه كتلقى فينيش هذاك اللي فيه السائل هو اغلى واحد، هذا تابعه في الثمن. هذا حتى هو الثمن ديالو شويه طالع فيري. الثمن ديال هادوك ديال بيم رخيص شويه، رخيص بزاف مقارنه مع هاد الاثمنه هادو. والمفعول ديالو ممتاز. هذاك ديال بيم كيدير تقريبا 60 درهم، فيه شي 90 وحده تقريبا. المهم ان شاء الله المره المقبله ان شاء الله نقدر نوريه لكم. فمزيان خصكم تختاروا نوعيه مزيانه بالنسبه للصابون ديال غساله الاواني. هادشي غتعرفوه بالتجربه، يعني كل ما غسلتوا فيها غادي تعرفوا شنو النوع اللي هو احسن بالنسبه للغسيل. ندوزو للمنتج الثالث اللي كتحتاجوا، اللي هو ضروري بالنسبه لغساله الاواني، وهو الملمع.
بالنسبه للملمع حتى هو فيه بزاف د الانواع وبزاف ديال الشركات. كاين ديال فينيش كما شفنا قبيله ديال هاد الشركه فينيش، كاين ديال فيري، كاين هذيك كاليون اللي من اللور حتى هي عندها الصابون الملمع. نسيت ما قلتلكمش هاد الماركه هادي. كاين واحد الماركه المانيه كنت خديتها، هاد الماركه هادي كنظن الله اعلم، واحد الماركه المانيه الصابون ديالها زيرو، كنت خديته ما كيغسلش نهائيا بحال الا ما غسلتيهمش. بالنسبه لهاد الملمع حتى هو ضروري في غسالة الاواني، وفيه انواع. هاد الملمعين كيكونوا شويه طالعين في الثمن، ولكن انا حاليا كنستعمل هاد الخل ثمن ديالو جد مناسب، وهو اصلا يعني الخل حاجه مزيانه صحيه، وفي نفس الوقت كيخرج لنا الاواني كيشعلوا ومعقمين للتعقيم وللتلميع. بالنسبه للخل، نتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو هذا، واي سؤال بالنسبه لغساله الاواني ما